البنات هذه واحد الطريقة ديال السرديل معمر بواحد الحشوه سحريه وكتشهي، الا جربتوها مرة غتبقاو ديما ديروه. والله البنات تواعر. تبعوا الفيديو حتى الاخر، دخلوا تفرجوا في الفيديو وشوفوني كيفاش غادي نعمر هذا السرديل. والحشوه الصراحة واعرة واعرة واعرة، حوته بدوازها كما كيقولوا، السرديله عامرة بدوازها، فنه فنه ما تشبعوش منها. دخلوا تفرجوا في الطريقة وجربوه وردوا عليا، وما تنساوش ديروا j'aime وتشتركوا في القناة باش يوصلكم الجديد حبيباتي، وشجعونا فضلا وليس امرا. ولا عجبكم هذا الحوت جنجموه وكتبوا لي في التعليق كي جاكم، جربوه وردوا عليا. المهم البنات، احسن اكله اللي كتعجب بزاف ديال الناس هو السرديل معمر بواحد الطريقة واعرة. يلا غنديها البنات نغسلو ونكرمو، راه تبارك الله الحوت راه جديد، شو كيدير راه واقف، سريدنات جدادين واقفين والله الا جداد، طالع من البحر باقي يتركل. وهنايا البنات عندنا فلفله خضراء وفلفله حمراء والبصله والثومه، وتا نغسلو نقادو نجيو نوريكم الطريقة واعرة يا البنات، كتجي فنه. انا نمشي دابا نغسلو ونغسل هذيك البصله والثومه والفلفله ونتلاقى معكم ان شاء الله. هانتوما السريدلات واعرين جدادين كيبريو تبارك الله. المهم نمشي نغسلهم ونتلاقى معكم. المهم البنات هو السرديل ديالنا هانتوما كيشهي تبارك الله، راه مغسول ونقي، اصلا هو راه عايم بزاف، ما كاينش شي واحد كاع عايم قدو. ايوا شفتو راه عايم نقي تبارك الله على مزيناتو السرديل. المهم حبيباتي راه غسلتو نقيتو، راه البنات عندي هنا غير كيلو بركة، راه فيه ما يكفيه، راه الخير والبركة، اللهم ديمها نعمه وحفظها من الزوال. المهم هذه هي العمارة اللي بزاف منكم البنات كنقولها لكم، كتقول لي كيفاش العمارة، كيفاش كديري فيها الفلفله والبصله. والله البنات تا واعرة، حاولوا تجربوها وردوا عليا. عرفتي خطيرة هاد العمارة هذه، حوته بدوازها كتجي لذيذة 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 وما تشبعوش. بالخص البنات اللي خليتوها واحد ربع ساعة عمرتوه وخليتوه في الثلاجة عاد قليوه ولا ديروه في الفران. حنا غنشوفوا الطريقة باش غنطيبوه تكون صحية ان شاء الله. هنا عندي حامضه راه غنعصرها، هنا عندي البنات البصله مشلضه هي والثومه مشلضاها، والفلفله هي كيبان لكم هاد الطريفات، راه واخا هكا الطريفات كتجي زوينة البنات. هنا عندي قزبور ومعدنوس، هنا هاد العطريه هادي اللي كتبان لكم حداها الملحة هادي راه ديال الحوت، كاينه الحمراء وكاينه البيضة، ها هي الزعتر وفيها اليازير وفيها داكشي واعر، هذيك العطريه ديال البسطيله. هنا قزبور حبوب مطحون، الكمون، سكنجبير، الخرقوم، تحميره، المهم هذه اللي كتبان لكم حدا البزار هذه راه العطريه ديال الحوت هي وهذيك الحمراء والبزار. المهم وعندي هنا واحد شوية ديال الخل ديال الحامض. المهم دابا غادي نخلطوا هذا الشيء كامل، غندير واحد الشرموله واعرة ما غتشبعوش منها ديال بصح، كنتمنى من كل قلبي تجربوها. دابا اش غادي ندير البنات، دابا غنمشي نخلط هاد الشرموله كاملة وغنعصر هاد الحامضه وغنجيب شوية زيت المائدة وغادي نتلاقى معكم ان شاء الله باش تشوفوا ملي غندير هاد الشرموله ان شاء الله. ونتمنى منكم تجربوا هاد العمارة هادي. دابا راه الصيف جاي، عمروه بهاد الحشوه اللي كتجي لذيذة فنه فنه واعرة يا البنات. والله شحال من وحده كتقول لي واش كتعمري هاد داقوا هاد الحوت، كيحمقوا عليه وراه كيعجبهم. هاد الطريقة واعرة سحريه. وسريدنا ديالنا، ودابا نمشيو نديرو الشرموله ونتلاقاو باذن الله. المهم البنات انا درت الليغات ودرت شوية د الملونة البنات، شوفوا كي درت ليه. ها نتوما خلطوا مزيان، ها نتوما خلط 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 مزيان. دابا غادي نجيب، ها نتوما درت شوية زيت المائدة وشوية د الملون. ها نتوما شوف كي كتجي هاد الشرموله، ها نتوما كتشهي تبارك الله، هي كدريات. المهم كنجيبوا الحوته ديالنا، ها هي كندير ليها هكا، ها نتوما كنعمروها مزيان، كتجي الحوته معمره. شوفوا مزيان، ها نتوما كنشد هادي كندير ليها هكا، ها نتوما شفتوها. قالت لي فرح شكون اللي ما كيعرفش يصايب الحوت، قلت لها راه هاد الطريقة ما بزاف اللي ما كيديروهاش. ها نتوما الدريات وملي غادي نعمروها غنوركو بحال هكا، ها شفتوها كتورك كتبقى سريديله بحال هكا. غنجيبو الثانية، ها هي هاد السريديله ماشي داك الكبير، هذا راه السردين moyen كيجي حلو. كنعمروها نيت مزيان، ها نتوما خاصها تعمر مزيان بالحشوه وكطيب كتجي واعرة. ها نتوما ديروا بحال هكا ونعاود نورقو. ها انتوما نعاود نوركو. ها شفتوها، نحطو هادي ونجيبو تاني هادي حتى هي، كنعاودو نفس الخطوة بحال هكايا حتى نكملو كامل. المهم شوفوا حتى نكملو السرديل كامل. ها انتوما صافي هكا نخليها البنات بلاتي واحد 5 دقائق غيشرب لينا هاد العطريه هادي، وملي غيشربها ان شاء الله هاد ديك الساعة نتوما بغيتو تقليوه قليوه، بغيتو ديروه في الفران ديروه، شنو حبيتو. انا المهم غادي نكمل معكم الفيديو، غادي نشوفوني باش غادي نرافق هاد الحوت ان شاء الله. دابا ها نتوما انا كله غادي نعمرو بحال هكا. حتى لا شاطت لكم ديك la sauce البنات ولا شي حاجة تقدروا ديروها في مقيله وتحطوها تاكلوها، دوزوها فوق البوطه شوية. ولكن انا ها نتوما غتشوف سيره فرح سير. المهم البنات شوفوا السريلات ديالنا راه تبارك الله شرمالتهم وعمرتهم تبارك الله بديك الفلفله والبصله والعطريه اللي الصراحة عرفتي الريحة كي دايرة فنه فنه فنه، مع ريحته تبارك الله كتشهي. دابا شنو غادي نديرو فين باغي نديروه؟ تقليوه، ديروه في الفران، ديروا اللي بغيتو، شغلكم هذاك. المهم انا وريتكم الطريقة. وملي كنقولوا السرديل كنقولوا الشرموله، كنقولوا شي حاجة، ولكن لا انا غادي نختصر معاكم. عوض نبقاو نديروا الشرموله ونقلي ونحيدوا القليان، وانا غنديرو معكم بواحد الطريقة واعرة بزاف، وغندير اللي غادي نرافقوه معاه شي حاجة اللي كتجي ساهله وبسيطة وبلا ما تمحنكم. والصيف هذا اش فيكم ما يقلاش فيكم الشرموله، اش فيكم. المهم هادشي اللي كاين حبيباتي، يلا تسناو تشوفوا باش غادي ان شاء الله نرافقوا هاد السرديل. ها هو باش غادي نرافقوا السرديل ديالنا هو هذا. هذه مطيشه sauce، ما كنديرش ديال الحك، حيت ديال الحك البنات عندي فوبيا منها، كنجيبها في رمضان مرة كنديرها في الحريره صافي. هنا عندي مطيشه، بصله، الربيع، الثومه، ها هو العدس، شفتوه ها هو العدس. دابا غنمشي نطحن هادو وغنديروا العدس يطيب بوحدو ونتلاقى معاكم. المهم البنات ها هو درتو في الدقيق، هذا الدقيق ديال الذرة هذا، شفتوه الدقيق ديال الذرة، وريهم الحوت. شوية الزيت هنا صافي، وهذه الفلفله وواحد المطيشه، ديك العطريه ها هي غادي نضيفها عليهم هكا وصافي. ديروا فرح هنا. ونحطها بحال هكايا. هذا الحامض ها هو، صافي. غادي ندير له هكا، ندير شوية ديال الزيت من الفوق صافي، الله يجعل البركة. المهم البنات هذه هي الاخر ديال لاطه ديالنا كيفاش. وهذا الشيء اللي كيبان لكم البنات هذا راه الدقيق ديال الذرة، فهو صحي. والطاوه غير دهنتها البنات غير بالزيت صافي، وشديت ديك sauce ومطيشه والدويور ديال الفلفله. سمحوا لي البنات كنهج عيانه شوية، مشكيت عليكم اليوم معنا بالشيفه صافي. درتو في الدقيق راه جا معمر وجا واعري البنات. كنتمناكم تجربوا هاد اللاطه كتجي واعرة، وراه كيجي بحال مقلي، وراه ما مقليش كيجي في الفران صحي. درت عليه هاد الفلفله تحويرات صافي. دابا راه خليت الفران شاعل، غنمشي نديرهم في الفران ونتلاقاو معكم باش تشوفوا الطريقة باش غنكمل معكم ان شاء الله. العدس حتى هو كيجي واعر البنات، كيجي فن فن. يلا دابا نديرو في الفران ان شاء الله. المهم هذا الطاجين دايرة فيه الملحة والتحميره والسكنجبير والبزار والخرقوم والكمون، ها نتوما كتشوفوا شوية د الملون. دابا غنمشي والزيت المائدة حكه والملحه، نتمنى ما نكونش نسيت شي حاجة، والتحميره. دابا غنمشيو نخويو عليه مطيشه والربيع والثومه وقزبور وهذاك صافي. المهم نمشي نديروهم دابا يطيبوا ان شاء الله. ها هي مطيشه مطحونه مع الربيع، قزبور، معدنوس، الثومه وبصله. دابا نخلطو مزيان هكا مع العطريه. نتوما شفتوا دابا غادي نديرهم ان شاء الله يطيبوا ونتلاقى معكم. ها نتوما شفتوا ريحتهم كتشهي. ها هو هذا la sauce راه طاب، شوفوا كي جا واعر la sauce ديال المطيشه بالربيع والثومه. دابا غنخويو عليه هاد العدس، راه طاب لينا، ها هو، هانتوما صافي. شفتوه كيجي لذيذ لذيذ لذيذ، كيجي واعر. غنشد هاد la sauce دابا غادي تشحر، صافي نطفيو عليها. نتوما كنديرش انا فيه مطيشه الحك كاع، مطيشه عاديه، ها مع الضو ما عطية حقه، راه كيبان حميمر زوين. صافي دابا العدس بغيت ناكلو، كناكلو في الطاجين انايا، لا طيبتو في الكوكوط ما كناكلوش. شوفوا كي داير، دابا غنمشي يغلى شوية ونحطو، صافي راه طاب. المهم البنات، هو الحوت ديالنا راه طاب تبارك الله. شوفوا راه مع الكاميرا كيبان لكم بحال محروق، وراه ما محروق ما حتى شي حاجة البنات. ها نتوما، ها نتوما بلاتي تشوفوه، شفتوه راه ما محروق ما حتى شي حاجه، محيمر وجا زوين. ها نتوما ما فيش الزيت، ما فيه حتى حاجه، جا زوين البنات. هاد السرديل هذا في الفران ومعمر بحشوه سحريه، الصراحة الحشوه ديالو فنه. وهذا الطويجين البنات، هاد الطويجين راه هو لونو داير هكاك، حساب لكم حنا معفونين ولا شي حاجه، راه الطاجين داير بحال هكاك اختي، راه نقا هو كلشي. ايوا هادشي اللي كاين. نقول لك كتهضري وكتجاوبوا. هاد العدس البنات راه كيجي حميمر، ماشي بحال هاد اللون، مع كنصور دابا هنايا ما الشمس ضاربه، فهمت الدريات. المهم هذا العدس راه هانتوما، ما كيعجبنيش هذاك العدس الجاري، وهذا العدس راه بنين بنين بنين، كيجي واعر وكيعجبني انا. علاش باغا ناكل العدس؟ راه زوينة البنات، الفقر الدم، كل شيء اللي عنده الحديد ناقص. انا راه عندي فقر الدم الدريات، داكشي علاش درت العدس. انا ما عنديش معاه، ولكن درته في الطاجين باش كناكلو، وبهاد الطريقة هذه باش درته هو باش كناكلو، كيجي بنين البنات والله. تنتمنى تجربوه وردوا عليا. وها الحوت اللي كي بلا ما نديرو قوة قلي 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 وداكشي، راه في الفران صحي وكيجي زوين. المهم حبيباتي، ما تبخلوش عليا بواحد ال commentaire زوين بحالكم، وديروا j'aime واشتركوا في القناة باش يوصلكم الجديد البنات. راه ما كناخذ لا درهم لا جوج، راه غير كنبغيو هاد القناة قبل ما يطيرها اليوتيوب، حيت المشاهدة ما كايناش. ايوا كنتمنى من كل قلبي ديروا j'aime وتشتركوا في القناة فضلا وليس امرا. الله لا يخطيكم، الله يسهل عليكم. البنات هذا العدس بواحد الطريقة واعرة، راه كيجي زوين. نتوما لا بغيتو ديروه جاري ديروه، انا راه درتو بهذه الطريقة هذه، طيب في الطويجين واعر واعر ب la sauce فنه. وهذا السرديل معمر بالحشوه في الفران، كتجي رائعة رائعه. ها نتوما واحد الحشوه اللي فنه، شوفوا كيفاش داير، الصراحة كيجي زوين هذا السرديل هذا ومعمر بديك الحشوه ديال الفلفله والبصله، خطير خطير حبيباتي. يلا دخلوا تفرجوا في الفيديو حتى الاخر وردوا عليا وقولوا لي كي جاكم هذا الحوت، جربوه.